تستمعون الآن إلى أثير قناة الصوت الفريد عبر التردد. انتظر لحظة، ماذا تقصد بكلمة أثير؟ نسمع هذه الكلمة كثيرا، والتي ارتبطت مع قنوات الراديو في كل إعلاناتها، فهي عادة ما تسبق رقم موجة تردد القناة. الأثير هو مصطلح قديم استخدم في الفيزياء لوصف مادة افتراضية يعتقد أنها تملأ الفضاء الكوني وتعمل كوسط لنقل الموجات مثل الضوء والصوت. كان هذا المفهوم شائعا لقرون عديدة، حيث حاول العلماء تفسير كيفية انتشار الموجات في الفراغ. اعتقد العلماء قديما أن الموجات تحتاج إلى وسط مادي لتنتقل فيه، تماما كما تحتاج الموجات الصوتية إلى الهواء لانتشارها. فكان الأثير هو هذا الوسط الذي يفترض أنه يملأ الفراغ ويسمح بانتقال الضوء والموجات الكهرومغناطيسية الأخرى. اعتبر الأثير إطارا مرجعيا مطلقا، أي نقطة ثابتة يمكن قياس الحركة بالنسبة إليها. في أواخر القرن التاسع عشر أجريت تجربة ميكلسون ومورلي الشهيرة، والتي كانت تهدف إلى قياس سرعة حركة الأرض بالنسبة للأثير، وكانت النتيجة مفاجئة، حيث لم يتم اكتشاف أي دليل على وجود الأثير. ثم جاءت نظرية النسبية الخاصة لأينشتاين لتلغي الحاجة إلى وجود الأثير، فهي أظهرت أن مفهوم الوقت والفضاء نسبي وليس مطلقا، وأن سرعة الضوء ثابتة في جميع الأطر المرجعية. ظهر مفهوم الأثير في الفلسفة اليونانية القديمة، حيث اعتبر البعض أنه العنصر الخامس الذي يتكون منه الكون، بالإضافة إلى الأرض والماء والنار والهواء. كان المخترع والمهندس الكهربائي الشهير نيكولا تسلا يتمتع بنظرة فريدة ومختلفة عن طبيعة الكون والكهرباء مقارنة بمعاصريه. إحدى أبرز هذه النظريات كانت اعتقاده القوي بوجود الأثير، فهو كما تصوره تسلا وسط مادي يملأ الفضاء الكوني ويمد الأرض بشحنة غير منتهية من الطاقة العظمى، ويعتبر وسيلة لنقل الموجات الكهرومغناطيسية. وقام تسلا باختبار برج تسلا الذي يقوم على استقطاب الأثير من الطبقات العليا للسماء وتحويله إلى كهرباء لاسلكية مجانية تكفي الأرض بالكامل. ويقال أنه تم إيقاف هذا المشروع لما سيتسبب بخسائر نتيجة بيع السلعة المجانية، والتي هي الكهرباء. كما وهناك من يقول أن طاقة الأثير تم استخدامها في إنشاء هياكل ضخمة مثل الأهرامات، وأن تلك الطاقة هي السبب في تطور العديد من الحضارات القديمة والتي تم إخفاؤها علينا مع مرور الزمن. فهو أضخم من الطاقة الكهربائية بآلاف المرات، ويولد طاقة لا يمكن استيعابها. والأمر لا يتعلق بعلم الأثير فقط، فهناك علوم أكثر تعقيدا تتعلق بالنقل الآني، والذي يعتقد والعلم عند الله سبحانه أنها كانت الوسيلة التي نقل بها عرش بلقيس في زمن سيدنا سليمان. وخاصة أن الله سبحانه وتعالى أشار إلى أن الذي قام بذلك هو من كان عنده علم من الكتاب، أي أن نقل العرش كان بواسطة العلم، وهو علم النقل الآني. لذلك تم الإشارة في العديد من الروايات القديمة أنه عبر الأثير يمكن فتح بوابات آنية بين مناطق مختلفة من الأرض. وقد شاهدنا وتابعنا العديد من الأفلام السينمائية والتي تتكلم عن هذا الأمر، ومنها أحد أجزاء فيلم ثور. ربما أصبح علينا وجوب التفكر في تلك الأفلام التي نتابعها، فمع مرور الزمن نتفاجأ بأن ما يعرض في تلك الأفلام ربما كان حقيقة مخفية. كان هذا المفهوم شائعا في الفيزياء الكلاسيكية، حيث كان يعتقد أن حضارات بأكملها قامت على طاقة الأثير، ولكن تم التخلي عنه لاحقا مع ظهور نظرية النسبية لأينشتاين. اعتقد تسلا أن الأثير هو المفتاح لفهم العديد من الظواهر الطبيعية، بما في ذلك الكهرباء والمغناطيسية. لقد استخدم فكرة الأثير لتطوير العديد من اختراعاته مثل ملفات تسلا.
وأيضا رفض تسلا نظرية النسبية لأينشتاين والتي تنفي وجود الأثير. كان يرى أن هذه النظرية تتعارض مع بعض ملاحظاته وتجاربه. من المهم أن نتذكر أن النظريات العلمية تتطور باستمرار، وقد يتم تعديلها أو حتى رفضها مع ظهور أدلة جديدة. فسبحان من خلق فصور فأبدع، ولله في خلقه شؤون. أعزائنا، تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد، عندما ينسج الصوت معنى الحرف.